بصح الحاجة اللي عجبتني في الجزائر مقابره. راكم عايشين، راكم عايشين. انا يكون نعيش à vie في الجزائر مع نفس العقلية تاع اوروبا هنايا و plus المقابره. وش به الدانون اليوم زحفان؟ اروح نحكي معاك، روح ويا تحكي معايا. واش حبيت تقول لي؟ قول. تاع بالسيف تحكي معاه، بالسيف تحكي معاه، تاع بالسيف تدي الصناب، بالسيف عليك تدي الصناب. ما يحوش يفهم، ما يحوش. ايه وقسما بالله العظيم 5 شهور في الجزائر اللي حلات لي فيها المقابره. في حانوتي قابرك، تسوقي تقابرك، تباركي لي قابرك، تخرجي برا يقابرك، راكي داخله يقابرك، طلي من التاقه يقابرك. عشت واحد اللحظات jamais عشتها في حياتي. كاع حنان، و surtout كي يجي عنقك ويتصور معاك. يا ليت الزمان يعود يوما، يا ليت.